السلام عليكم. ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم روتيني تاع اليوم ندير لكم طبقين شربه. عندي هنا نديرو les cornets salés و les cigares salés. نبداو en même temps ندير طبق خبيزه تاع البطاطا. هنا شوفوا قليت بطاطا هكذا، ومن بعد نروحوا نشوفوا واش درنا في المقله. هنا نديرو نروحو المقادير. عندي 250 غرام تاع فرينه، نص مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، جوج مغارف تاع زيت الزيتون، نص مغرفه تاع صغيرة سكر، شوية ملح، نص paquet levure chimique، ونجمعو الخليط بالحليب. دعيو ضغط قبايلي سعر 250 غرام الفرينه، نص طنجاوت ازكن طنجاوت تمتونت، ازكن paquet la levure، سنيت غنجاوي نزيدو زمور، شي طحن سكر، شي طحن الملح. تجمع سويفكيا وهي غادي تجمع سويفكيا غتجي غادالين. كذايني قليغ البطاطا ادخل مع خبيز نيز البطاطا. ذايني قلين المقله تبصل ثمقرانت ال poulet غايني دازكن دازكن تزيزت خدمة ديال la mousse la mousse ال poulet les cornets غي توالم تاكلتو الناس. ومن بعد ما راك ال poulet يوا كسر شي طحن البصل اثر de côté البصل ني كقلنا كنيا تسكر غيس تخبيزني البطاطا. نكي دايني غصفورو يا البنت هذا pour accompagner تخبيزتني نزرو البطاطا راني غتزرو ديا داك الصفورو ياس باش تخدم ستيسكر خدمة la carotte duchesse، la carotte Vichy، voilà كاين قلت لها duchesse. انا نروح نكمل les cornets وهي غتسوا ومن بعد نقول نولي نكمل. شوفوا هنا ربع الصدر تاع الدجاج تاعي طاب، نحيت منه شوية البصل باش ندير به la mousse. هنا خليت شوية بصل، درت عليه poulet haché هكذا، نص صدر، هذا نص صدر تاع الدجاج haché رحيتو هكذا باش ندير به خبيزه تاع البطاطا. هذا pour la mousse باش ندير به la mousse. donc نخلي هذا يطيب، نخلي هذا يبرد، ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نكملو. تاعي كي ارتاحت خمرت، درتها حليتها هكذا، من بعد قصيتها شرائط هكذا شوفوا، ومن بعد درتها فوق les cornets. درت les cornets، درت هادو deux modèles، شوفوا هذا كيما شوفوا كيما هادو، voilà درت بهادو، درت ب les cornets باش نعمرهم ب la mousse تاع الدجاج. voilà انا نكمل ندهنهم بالبيض، نديرهم شوية جنجلان، نوليو من بعد نشوفوا كيفاش نديروا la mousse. شوفوا هنا راني درت هذاك ال poulet، داك نص ربع صدر تاع الدجاج، درت له فرماج هكذا، نزيد له la crème fraîche باش ندير la mousse. شوفوا نطحنو، من بعد نديرو في الفريجيدير باش يمسك روحو. هنا les cornets مع هادوك درت لهم la dorure مع الجنجلان، ندخلوهم ال four يطيبو. donc دايا ويا خمغاسن الثملالين سكرا الجنجلان تسين وجا تقرا الكوشة. داينيا ال poulet ني غيسوغا كني كشي طوح البصل وين يتكسر كنيا راني غاسا فرماج راني غاس la crème fraîche تورا الزضا. ومن بعد تقراك فريجيدير ارتيشكي غتشرغيسن les cornets غايني ديما قال la mousse، la mousse poulet. انا راح نكمل لك ومن بعد نقول انزار ذحبولتني البطاطا تاع البطاطا. شوفوا البطاطا تاعي قطعتها هكذا بالطول، خليتها ترطب في ال saladier، رميت عليها درت سكر الغدا سفلى باش ترطب. ومن بعد شوفوا كيفاش جات. voilà شوفوا درتها في ال moule هكذا carré باش تجي كي الخبيزه، ستفتهم هكذا. شوفوا voilà شوفوا كيفاش جات. voilà donc هنا عندي هذاك الصدر تاع الدجاج اللي قليتو بصح haché، زدت الزيتون، شوفوا زدت شوية la crème fraîche، شوية فرماج بيضة وشوية معدنوس. voilà déjà الملح مع الفلفل الكحل déjà كاين في التتبيله في ال poulet. donc زدت شوية برك تاع الفلفل الكحل. ادعي ضغط قبيليت. ذايني زمغ البطاطا اكايني تغدفنت ستغزيا ومن بعد قرات سلاديه سكر غمغ تكيس الغدا ومن بعد دمغ كالمول اكاي ذا كاري لازم تخدم المول الكيك نايني تبغى تخدم كيعجبني دوايني خدمة carré ستفغ هكذا كاين البطاطا هكذا كاينه تزافتا ومن بعد دايني ال poulet غيني وين غير يسوغاك نزقلينا وين ال poulet نزدغاك نك زدغ رني غا البصل ليا رني غاس شي طوح زمور المعدنوس افرماج رني غاس طوح la crème fraîche تملالين شي طوحي فلفله بركان هذا الملح يسعى كان فرماج نسعى الملح donc تسدك الغاكو كاينه الوحيد هذه غير داينيا اث couvrir البطاطا يدي قرنا كاينه اث غير الكوشة ان شاء الله نفوكو كيفاش غي نخدم ساينيا هاد نقل اكتي تسكن كلشي في الطابله تاعي راهم واجدين. شوفوا هادوك les cornets مع les égats كيفاش جاوني. درتهم ب la mousse هذيك تاع la mousse درتها في la poche à douille عمرتهم pas la peine نوري لكم parce que راكم كاع تعرفوا كيفاش نعمروهم. هذه تاع هذيك الخبيزه تاع البطاطا كيفاش جاتني، شوفوا كيفاش جاتني من الفوق. هذه عندي les petits pois sautés، الجلبانه sautée فورتها من بعد درتها في الزيت الزيتون مع الثوم وال persil. هذه زروديه كيفاش نقولوا لها، انا نعيط لها duchesse. la carotte Vichy تاني فورتها من بعد درتها بزيت الزيتون مع الثوم مع المعدنوس. هذه الشوربة تاعي l'hors d'œuvre صغير هكذا برك. voilà نقسم لكم هذيك الخبيزه تاع البطاطا. كيفاش الخبيزه تاعي كيفاش جات الداخل، voilà قسمتها. شوفوا الكاميرا تاعي، voilà شوفوا كيفاش جات من الداخل. الطاولة تاعي سهلة بسيطة، ان شاء الله تعجبكم. voilà نخليكم هذه الطاولة تاعي تاع اليوم، الروتين تاعي تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الخبز دوك جا دوك voilà راهو داخل القفه مازال ما نحيتوش. اما لا نخليكم صحة فطوركم، الى اللقاء في الروتينات القادمة ان شاء الله.